هاي اول وحده اللي هي شنو اسمها؟ gracilis. هاي يعني اكثر مهمة، عليها هواي MCQs. وهنا adductor externus. وحده وحده، وال nerve supply مالتهن ايضا همين يشتركن ب nerve واحد. وكم ملاحظة بس وحده، انه two supplies، تمام؟ اول عضله، اول اللي هي ال gracilis. شوفوا، هذا pubis، تمام؟ هذا المفروض ال pubis. راح اقسم بيناتهن، راح اقسم ramus، واللي مأشر عليه اسود هذا ال inferior ramus. منين؟ من ال inferior ramus. بس منين من ال inferior ramus؟ من هنا، من هنا، من جوا كلش، اكثر شيء بالحافه، تمام؟ وين تسوي ال origin؟ تسوي ال origin بال upper border of the. اذا هسه ويا من؟ من يتذكر يا ذكي؟ هذا شوفوا، هذا المكان ال origin، ال upper part، عضلات نختصرها بشنو؟ mnemonic اسمه G. هي ال S، sartorius، sartorius او اول بارحه. دي المن؟ ال gracilis اخذها بالمحاضره، posterior لل semitendinosus، okay؟ فانتم حفظوا هذا المكان اللي هو ال upper part of the medial عضلات، sartorius بال front of the thigh، بال medial compartment of the thigh، وال semitendinosus بال posterior. اول مال femoral triangle هناك من تاخذ origin بار. هسه هذا كان ال superior، تمام؟ بال شو اسمه، لا، بال inferior. هاي شايفين هاي مثل الطية؟ هسه اسوي لكم يعني ما بين ال superior وال inferior. اذا انا ما اقول لا superior ولا inferior، اقول تسوي لي insertion وين؟ هسه رايح انت عندي groove اللي اسمه linea. قلنا عنه، قلنا بي medial lip، عضلة عن تروح ال medial of. وين صاير؟ Posterior of. منين؟ هسه ال inferior، بس هي لا بال inferior ولا inferior، هي صايرة بال front، يعني بالقدام. وبعور مسويت لي تمام. شوفوا هذه العضلة اللي هي ال adductor، كانت ال adductor longus، تمام؟ او شوية اقل. وهاي هاي شلون نقول of the pubis، تمام؟ احنا نقرا ونثبت المعلومات. اول عضلة احنا اخذنا ثلاث عضلات. Outer surface، يعني الجزء كلش خارجي. The pubis، خلينا نجي نشوف على حسب هاي الصورة مالتنا. هو ال inferior ramus اذا هو بال outer surface مالته، وبعد شنو؟ وهذا مال ال ischium. المهم، ramus of the pubis، وال insertion قلنا لكم وين؟ ب الاكشن. هن اظن الجهه كلها عندنا شو نسميهن يعني medial adduction. نقطة على السطر. اذا شو تسوي؟ يسوي لك adduction of the thigh at the hip. لا، اذا شوف طالعت لي منه. خلينا نشوف، نناقش، نقول ال adduction of the thigh تسحب امام، يعني تسحب ال femur لهنا. وبعد شنو؟ ومن ترفع تسحب لك ال femur لي، راح يصير بها extend. العفو، يصير بها flexion، يعني راح تنطبق ال knee مالتك، تنطبق كانما البطن. يعني شنو هاي الصفه المميزه بال gracilis؟ Adduction of the thigh at the hip، يسحب لك، تجيب تقرب ال thigh على ال hip مالتك، يعني على داخل الجسم، بس هي عابره فوق ال knee، مو صحيح؟ هي رايحه على ال tibia وال tibia جوا ال knee، اذا راح يصير لابد يصير عندها شمين على اما على ال knee تسوي لك flexion. ال adductor longus ثاني عضله اخذناها، تمام، اللي هي from the front of the pubis below the medial pubic tubercle. Okay، قلنا لكم هسه خلينا نرجع على الصوره مال هسه بال front. قلنا لكم front of the، يعني من قدام ال pubis، وها pubis، فهي صار below the medial tubercle of the pubis. احفظها بال front و below the medial tubercle، تمام. لان هي عضله اسمها medial على الجهه ال medial. ها خطأ خطأ خطأ، هذا كفر. انا وضحت بها أكثر. هاي هنا مو lateral، هاي medial. هن شو اسمهن؟ ال insertion مالتي اقرب ال insertion على ال origin، يعني معناتها اسحب الجسم. ايش راح اسوي؟ Medial. اي lateral rotation هاي خطا، سويها medial rotation. Assist المحاضره حتى الامانه. ثاني عضله ال adductor pubis، وهمينا بال linea aspera. اي عضله بال medial تسوي ال adductor rotation. العضله بها عضله كبيره الى قسمين، تمام. هذا راح يجي منه، هذا نسميه، okay، هذا هيك الملفوف لي ورا. هذا وين رايح؟ رايح posterior. يعني هسه تخيلوا هذا، okay، خلاص اسوي هذا. اذا بيها جزئين، جزء posterior، inferior. خوش، ال pubis بينما. Anterior ذاك طالع من ال ischial. اذا انا شو اسميه؟ الجزء الامامي اسميه adductor، adduction يعني يتابع ال medial compartment، تمام؟ اما البرة هذا، العفو، صاير اسميه اس طالع من العظم وتابع لل posterior compartment. اذا جزء جزء اسميه اس او العضلات صارت post من انه واحد. اما ال ischial portion هم الى portion هسه طالع منين؟ من ال ischial، من وين؟ هاي ال condyle وال hamstring. اسود منين؟ من ال adductor tubercle. راح يروح على ال supracondylar وينزل لي جوا. هذا ال insertion مال هسه نجي نقرا. Of and hamstring portion. The surface of the pubis. اذا حاله حال حاله حال gracilis من longus and the ramus of the ischium. هذا اللي طالع من ramus of the ischium هو شنو؟ راح نجي نقسمهن وحده وحده. ال adductor portion، يعني هذا اللي صاير اللي قدام، شو يسوي لك؟ يسوي لك and along the linea aspera and the medial supracondylar. هذا ال adductor portion بقى، هذا ال adductor portion هيك هيك، تمام؟ Quadrate tubercle، انه بعدين راح يمشي along، يعني هي صايرة posterior، وبعدين يروح على ال medial، بعدين ال quadrate tubercle above من فوق، من فوق، وبعدين راح يمشي على below. اما ال hamstring portion، اي الجزء ال posterior، من طالع من ال adductor tubercle لكم من جديد. هاي العضلة حتى اتاكد من انكم فهمتوها، يلا اعبرها غيرها باللون فيها. هذا اللي بالاسود اعتبروه شنو؟ اعتبروه ad الاحمر. هذا شنو؟ هذا hamstring portion. خوش. Tubercle صاير وين؟ على ال medial femur، مو tibia، femur. خوش، راح نحكي على اليمن portion ياخذ لي origin منين؟ راح اغير لكم، ياخذ لي origin هذا ال adductor portion، يعني هذا ال inferior، العفو، surface of the inferior ramus كلها. Okay، ال adductor. اما ال hamstring portion راح يكمل وياه ويا ischial and the ischial tuberosity، تمام. هذا ال origin العضلة باكملها، ال inferior ramus. اما ال ischial part او ال hamstring portion من ال ischial ramus and the ischial tuberosity. خوش، هسه عرفنا ال origin مال الجزئين مال العضله. نجي على الجزء الاول من العضله، مال الجزء الاول مال هذا ال adductor portion، هاي مال هاي. تمام، بس خل ارسم هاي العضله، مال هاي العضله بقى راح تجي منين؟ من ال quadrate tubercle فوق، من بعدين راح يمشي ال insertion، هذا كله insertion along شنو؟ هنا شكو عندي linea aspera. انه بعد يوصل هاي المنطقة شو اسمها؟ اسمها medial supracondylar. هاي ال condylar وهاي ال supracondylar. هسه هذا الجزء الاول من العضلة خلصنا من عنده، نجي على الجزء الثاني اللي صار posterior يمشي مين؟ قلنا لكم tuberosity وال ischial ramus. راح يجي يمشي يوصل لهنا، عندي من medial condyle of عندي هم عندي tubercle، اذا نسوي ال insertion بي tubercle of the medial condyle. نجي نقرا، شوفوا شو اسمه، هو اسمه adductor tubercle، اسمه adductor tubercle. نسوي له origin، ال insertion، ال adductor magnus، ال adductor لو ال ham لا portion. تمام، اتمنى وضحت. كتبوا لي وضحت هاي العضله؟ العضلة MCQ ات، سولفوا لي، وضحت؟ Okay. موجود. يلا. هسه عرفنا ال origin ولا بس العضلة اللي روح اتجاه من ال obturator nerve حاله حال من ال sciatic nerve. اذا كنا من درسنا ال gluteal region، main nerve for the posterior compartment of the، تمام، وكان ما ينطي no branch in the gluteal، كان بس gluteal region حتى يوصل ال posterior compartment of the thigh ويغذي ال posterior compartment. هذا ال sciatic nerve مسؤول على ال posterior، وهو هذا ال hamstring portion وين؟ اذا يغذي لي اياه. اما اللي صار لي قدام يغذي لي ال obturator. خلينا نشوف الان هم كل portion portion adduct the thigh at the hip and medial rotation. وين قلت لكم تشوفون lateral rotation سووها medial. اما ال posterior compartment سوى، يعني كأن تسحب رجلك و there is a adductor hiatus in the medial supracondylar popliteal space. شنو هذا الحكي؟ خلينا نمسح لكم هاي اللي سويناها. اذا انتم ذا قارين مر على adductor hiatus. هاي العب هاي اتصلا هنا، وهذا عندي يعني دولار صارت عبارة عن قناة او مثل الفتح حتى شنو هاي؟ هاي عبارة شوي يعني شنو فد لل vessels، بس saphenous vein، the great، عندك هذه genicular vein، descending genicular، العفو، descending genicular، وهواي هو مثلا عندك saphenous nerve والى اخره. وايضا نسوي باب، تفتح لي باب حتى شنو؟ حتى توصل لل adductor canal. ال adductor canal عبارة عن قناة هيك ممتدة من اللي هنا هيك، بعدين هسه راح ناخذها بنهاية المحاضره، بس هو هذا الباب لل adductor canal. وحتى هاي لان هاي شوية مبهمه، حبيت اوضحها، اتمنى تكون واضحه. Of the gluteal region كانت طالعه من greater ويا كانت part of the greater trochanter. المفروض ورا ما يقول لنا، ورا ما يشرح لنا ال obturator internus، قبل يشرح ال obturator internus كان طالع من ال obturator membrane وال adjacent bone. هذيك كانت شنو؟ هسه راح اسوي ذيك باعتبار كانت طالعه منين؟ هيك وطالعه من قدام هذا العظم، تمام؟ اسمها ex، ما دام ex يعني على برا، امره من ورا، خلاص. هاي من ذيك كانت ال obturator internus على ال upper، هاي هنا راح تكون على ال medial، خلاص راح، واثنيناتهم lateral rotation. باعوا لي main surface of the obturator membrane by outer surface and the adjacent pubic ischial pubic ramus هو ال adjacent bone يعني. اما ال insertion، medial surface of the greater trochanter. ذيك بقى فوق. مثلا اذا قال لك ال insertion بابا، شلون MCQ حقيرة هنا، يعني اذا اريد يخبث ويانا اجيب لنا مثلا هاي معلومات نسي، يعني عقل ما دقيقة كلش. مثلا يقول لك ال obturator externus insert in surface of the greater trochanter. انت بالامتحان ما راح تتذكر medial او upper، راح تتذكر بس بال internus upper، اما ال externus medial. شلون MCQ حقير. اذا ال obturator على ال medial surface، upper surface. خوش حكي شباب، واضح؟ يم الكل يا عائشة. واضح جزء النت؟ هسه خلصنا جزء كبير كلش من المحاضرة، حلو. يسمى معناتها فد ملخص يعني مالتها. pectineus هي من ال front، بس ايضا مرات تعتبر من ال medial، طول ما هي تاخذ من ال femoral nerve division. ها ما لكم علاقة لان هي مو من ضمن ملاحظاتنا، ما لكم علاقة بها، بس هاي لكم يعني اللي يهمنا احنا من نرجع هيك. Anterior division ليش؟ لأن راح يجي يمشي هيك، راح يرسم انت و posterior، okay اسف، ال femoral، عفوا، nerve راح يجي يمشي هيك الى anterior division و posterior division. ال anterior division يغذي وال posterior يغذي، لا، وبعد شنو؟ بعد هي وال gracilis، تمام؟ خل اعيدها خاطر طلعت، خل اعيدها. هذا ما علاقه، اول سطر ما علاقة به، هذا محاضراتنا احنا نعرف ال pectineus. ال adductor يا عضلة يا يغذيها. هذا خلينا نمسح هذا وارجع ارسمه. obturator nerve راح ينقسم الى anterior division، تغذي عضلات اللي هي ال adductor long، تمام؟ وبعد شنو؟ ال gracilis. اذا شنو؟ عضلتين راح يغذيها، longus راح يغذي هو ال ischial، ال pubic part كبير، تمام، خلاص. اما ال ischial part قلنا sciatic. خلينا نعيد لكم اياها، نسوي فيها ملخص يابا. بصورة عامة يبيهن كلهن ال obturator nerve، تمام. بس ال obturator nerve، انا اقول obturator nerve، يا branch obturator nerve، anterior لو posterior؟ اذا anterior فهو يغذي لي ال gracilis، اذا posterior يغذي ال. اما ال ischial portion او ال hamstring portion of adductor magnus ثاني يغذي لي ال sciatic nerve. بس عضله اسمها شنو؟ adductor brevis. شنو؟ ليش كاتب لي posterior division؟ لان هاي شنو؟ هاي العضلة ال nerve قبل لا ينقسم، يعني هو مو كان ال nerve يمشي هيك، هذا شو اسمه كله obturator nerve، انقسم division و posterior division. هاي العضلة شو اسمها؟ adductor brevis. هيك كان صار ال nerve من كان اسمه فقط فيها قبل لا نقول تاخذ من ال anterior division و posterior division، يعني اصلا لا تحدد لا يا division obturator nerve. اما ال longus صار قلنا شنو كانت؟ كانت جوا ال brevis، مو صحيح؟ ياها غذ ال anterior division. بعد شنو؟ كانت ال gracilis هيك بصفها، هاي بصف ايضا همينه anterior division. اما ال posterior فهو المن جواهن. شفنا الصور، المفروض نتخيل هسه نقدر. واضح هنا شباب ال nerve supply حتى اعبر على بعد ال arteries. يلا يا بنات، ladies and one gentleman. اي واضح، زين طلع ثلاث. انتظر على ترجع مرجع. هسه راح نجي نقرا profunda femoris artery. احنا البارحة هذا درسناه، femoral artery، درسنا وياه ال branch مالته اللي هو ال profunda femoris artery. Profunda femoris artery قلنا منين؟ هسه هذا مو هو ال femoral artery، هذا ال femoral artery راح يطلع من ال lateral side branch كبير، هو أو أطول branch لل femoral، femoral profunda أو ال profunda femoris. وهذا ال profunda femoris أيضا يعطينا branch ات، قلنا يعطي lateral femoral circumflex و medial femoral circumflex، تمام. يعطينا perforating branches، perforating branches، perforating branches يعني شنو؟ يعني مغذية. هاي المغذية تخترق عضلة اللي هي قلنا لكم أم السوالف، أي شيء يخترق ال adductor magnus ويغذيها، وبعدين بالأخير راح يفوت بفتحة ال adductor magnus. كم شغلة مميزة هسه. وأيضا هذول ال branch ات ال perforating branches ويا ال circumflex راح يسوون لي anastomosis arch hip. طبعا انا جاي اعلم ملقى وراح تطلع علي السكت، يعني هسه عرفنا صورته والرسم مالته اللي يحكي عليه. Rise from the lateral side of the، وين موجود هو؟ بال femoral triangle اكيد. زين، بال femoral triangle وين بالضبط؟ ويفوت وين؟ Below the inguinal ligament. Leave the anterior fascial compartment by passing behind the adductor longus. كان ال femoral يفوت هيك، يطلع من. ال profunda، تمام؟ كانت هاي ال adductor، كان ال femur يفوت فوقها above. Leaves the anterior fascial compartment by passing behind the adductor longus. إذا هذا which is the muscle right the adductor longus، gracilis، لو pectineus، تختار ال longus. كمل. It descend، يعني نزل، interval between ما بين ال adductor longus، انا بصف الاخير، بعدين then lie، بعدين فوق هناك راح يصير على adductor magnus، انه بيعطيني four perforating artery. قلنا عليها big muscle وكبيره وبها two portions، اذا تحتاج لها artery هي اللي هو ال profunda femoris artery، راح يسوي لي اربع branchات perforating branch. هذا ال branches راح يسوي لي anastomosis. ال branches، يتذكر ال branch مال احد يتذكر ال branch مال femoral اصلا يقدر عائشة، يلا فاتح لك المايك. هسه احنا راح branch مال profunda، زين، شو اسمه مال femoral؟ بس واحد من عندهم، معقولة ما تذكرون ولا واحد؟ هذني من ال femoral، بس من يتذكر؟ شنو السكتة؟ المهم يلا انا راح اقول. ال superior circumflex iliac. اي نور. Iliac superior superficial. عشتي، هسه انت عرفتي لي الاثنين، يعني قلتي لي superior artery وال superficial epigastric، وعندك بعده كان superficial external pudendal و وهو ال branch الاخير اللي هو ال profunda femoris. عشان مضبوط تحفظوهن، تحفظي لي بس اثنين، وهاي عشتي ليش زين تذكرتي، بس الباقيين اريدكم تذكرون. هسه راح نجي على ال branch مال هذا femoral circumflex. ليش femoral؟ لا، وينطيني four perforating branch اللي adductor longus، pectineus، supply the muscle and terminate by anastomosing، يعني with the another and inferior gluteal artery و circum و muscular branch in the popliteal. يعني قال لك هذا يشتغل عملية ال anastomosis. اما ال profunda vein بس ناخذ receive، ناخذ تفرعات مالته من ال corresponding branch of the artery، يعني بصف ال artery، and drain وين؟ لان هو شنو؟ ال veins عكس الجاذبية، يعني هو مو هذا ال femoral profunda جدا بي منه هيش فوق، مو مثل artery نازل vein. نحكي على ال obturator، منين branch؟ من ال internal iliac artery. حدثت لكم صوره زينب زينب، كان البورت شو يسوي؟ اللي ينقسم ال common كان artery، شو اسمه؟ كان اسمه common iliac artery. هذا ال common iliac artery ينقسم بالبطن الى internal iliac artery و external. ال internal كان يعطينا artery، هسه راح نراجعها حتى نربط معلومات، بعدين نتخصص بال obturator. External، ال external قسم من ال branchات اللي حكينا عليها قبل شويه، اللي قالت النور الهدى وياها. باعوا، شوفوا شنو ثاني يعني inferior gluteal. هذا هو ال internal. باعوا، انقسم، انطاني ال obturator وانطاني هذا، انطاني ال obturator هنا وانطاني ال inferior gluteal وال internal pudendal. هسه نجي نحكي بصورة خاصة على اليمن، على ال obturator artery. قلنا branch انت تمسك compact the obturator nerve، the nerve وال artery، بالذات بال obturator nerve وال artery يمشون سوا ويفوتون بال obturator nerve on entering the medial compartment of the thigh. هو شيء يغذي ال medial compartment of the thigh، يعني لازم يوصل على ال medial compartment of the thigh. بعدين راح يصير divide. قبل شوي قلنا لكم هو obturator، بعدين راح ينقسم anterior، ينقسم الى anterior and lateral division، okay، او anterior and posterior، مو. اما ال obturator vein من ال corresponding، يعني اللي داير مدايره. هسه okay، عرفنا ال artery، نجي على ال obturator nerve emerge the medial. انا راح اسوي خط وبعدين اقول لكم ليش. هسه انا جاي احكي على اليمن، على ال nerve، يا هو obturator nerve. هسه انتم باعتبار ما تدرون، يعني كانما تقرون، لا تقرون وحدكم، وقريت emerge the medial border of psoas muscle وكملتوا within the abdomen. بعد هسه مو درجة بس انا راح هنا بعدين اقول لكم ليش. At the upper of the obturator foramen divide into anterior and posterior. The prongs، ال anterior division، قبل شوي ليش حكيت لكم عن الجدول، obturator external يكون قدام ال externus بس in the pectineus and adductor longus. هيا هو ال anterior gracilis وال adductor longus pectineus، مو دائما ال pectineus، تمام، مو دائما. اما ال cutaneous هو صاير medial، هذا medial side of the thigh. Posterior turn through the فتحة بال adductor magnus هو ينتهي بيها، بعدين نسوي لي خوش. اذا هذا MCQ، posterior knee. من جوا واصعد لكم، لان اذا احكي لكم بس على ال femoral vein راح ادوخ لكم. كل ال veinات مال، يعني تقريبا كل ال veinات مال ال lower limb. خل اختار لون، يا لون؟ اصفر. انا بالرجل، دائما احنا نعرف ان ال vein الرجل، تمام. هذا شنو هذا؟ هذا ال dorsa الدور، تمام. هات هيك، هذا ال branch اللي يطلع anterior وين؟ بعدين شوف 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 شوف، انا انه بعدين وين؟ العفو، هاي كلها adductor canal يوصل لهنا. هذا شو اسمه؟ كل اسمه يسوي لي صب هنا على اليمن، على هذا vein بي ال great saphenous vein. نحكي عليه واحد، هو منه، تمام. هذا كله في هذا popliteal vein. ليش بال popliteal area؟ من راح يصير اسمه femoral vein. بالبدايه وين كان؟ هسه هذا ال artery، هذا ال femoral artery، بالبدايه كان ال vein وين؟ Lateral. وراح يمشي يمشي يمشي، انه بعدين بهاي المنطقة شو يصير؟ يصير posterior، هاي يكون lateral، انه بعدين يصير posterior، انه بعدين خلينا نجي نقرا عنها. Enters the thigh by passing through the opening in the adductor magnus vein. شنو يصير في لان vein ascend يعني through the thigh went posterior، بعدين finally بعدين it leaves the thigh in the middle compartment of the femoral sheath. هاي femoral sheath بعدين يصير iliac، become the external iliac. شو اخذنا بال femoral artery؟ ناخذ بال vein همين great saphenous vein، هذا قلنا، وال superficial circumflex iliac، عندنا واحد مثله بال artery، وال superficial نور الهدى، وال external pudendal همين عندنا عند ال artery، وال vein that correspond. هذا ال vein واضح شباب؟ ال vein حتى اعبر على ال lymph nodes. بشروني، خلي بالكم وياي. حلوة، خل اشوف زينب، شو زينب؟ اي عفوا، زين ذكرناها. بصراحة يعني انا ما ليش اسوي، بس انا يا ايش ادنى notes، يا رب يكون كتابتي عدل، لان انا ايدي يعني جاي اكتب بصدق. عندنا ال inguinal lymph، هذا ال inguinal lymph node بصورة عامة راح ينقسم من هيك الى deep inguinal lymph nodes ولا super inguinal lymph nodes. okay، موجودة بمكان اسمه هاي تكون وين؟ قريبة على ال ingu كمان على ال skin. هاي تذكرون اللي هي موجودة بال femoral sheath، بال femoral triangle. Drain، اي بما معنى ان ال deep خوش، واكو هاي ال superficial بيها vertical، horizontal يعني شنو؟ هيك صايرة يعني هيك. اما الحرف L، وهذا شنو هذا؟ ال triangle. وضح لك الفرق ما بين ال superficial وال deep inguinal lymph nodes ولا اذا بس هسه مبدئيا واضح. نقسم شنو؟ شنو شباب لو لا؟ Okay. Common tree along the medial side of terminal the channel femoral canal. وشكو بال femoral canal؟ كان اكو ال femoral canal. كده على 3. اذا شنو؟ commonly along the medial side، لان هنا كان ال femoral canal medial، المن كانت medial canal، وشكو بال femoral canal؟ كان اكو deep lymph nodes and the they receive all from. باعوا مين استلمت حسب المخطط من ال superficial group هسه بعد ما تصير that pass through the cribriform fascia. شنو ال cribriform fascia؟ شنو ال saphenous opening؟ بقى هاي ال saphenous opening دائرة موجودة وين؟ بال femoral sheath. هاي اشكو بداخلها؟ دائرة موجودة بال femoral sheath يفوت بها ال great saphenous vein، بها cribriform fascia و membrane. هذه هيك مثل الغشاء راح يخترقن ال vessels ويعبرن يغذي يصبن بال deep inguinal lymph nodes اللي موجوده بال femoral canal. The efferent also receive lymph from deep structure the lower limb. يعني هن ياخذن من ال superficial، وشكو عقده لمفاويه موجوده بال deep lymph nodes، بال deep. The efferent lymph node ascend، تصعد in the abdominal cavity. هنا بقى lymph node مثل العين، همين عكس الطبيعية، يكملن طريقا منا. يعني هاي منا تمشي هيك، تستلم منا، انه بعدين تمشي وتوصل للبطن حتى توصل وين؟ على ال iliac، مثل ما مثل ال vein، مو كان femoral vein؟ بعدين وين يروح يصب؟ يصب بال external iliac vein. هنا وين راح يصب ال lymph node؟ بال external iliac lymph nodes. والله جدا جدا متواضع، يعني ماكو احد يشرح ال lymph node مثلي، تلقوها دائما مبهمه، بس انا وضحتها، يعني حتى رسمت ببالي، بحثت عليها، يلا فهمت. يعني ال femoral هو مسؤول عن ال anterior compartment. ال femoral nerve راح يجي منه، هذا هو ال femoral nerve، بعدين جوا ال inguinal، pass behind the inguinal، وراح ينقسم الى شنو؟ articular اما لل hip with branches. المن نشوف المن عضلات من يعرف هذا مال anterior compartment، وينطيك هذا ال cutaneous ال saphenous nerve، وينطيك بر قدام ال artery. هسه نحكي عنه. It's the largest branch of the lumbar plexus. Lumbar plexus شلون ال brachial plexus صار بالظهر from the lateral psoas muscle within the abdomen. okay، هسه تم قريت واحد بس يريد يرسب. خل اذكركم عيني باعوا emerges lateral، ركز لي، lateral border هو يا هو هذا ال femoral of كان هذا شلون MCQ حقير بنات، زائد علي طالب لان هو الولد الوحيد. هذا شلون MCQ حقير بالله؟ هسه ال femoral nerve يكون lateral border لل psoas muscle وال obturate يا سبع يتذكر وانت قارئ عندك مع فاذا هنا يفيد التركيز والملاحظات. حطوا لي ملاحظه انه ال femoral nerve border لل psoas وال obturator medial border لل psoas. لان هاي المفروض يركزون، مو يقرون بس سرد. okay، enter the thigh lateral to the femoral. okay، هاي femoral sheath، تمام. سوي لون ازرق. كان هنا ال vein، وهنا كانت ال adductor canal وال femoral. خلينا نحطه. كان خارج ال sheath هذا ال femoral vein. اذا لهن هو لا 4 centimeters، يعني تقريبا ما anterior supply muscles of the anterior compartment of the thigh. Division QT QT هو تبع humeral branch. اذا يعني شلون نقول عليها pass؟ اذا جاك MCQ، which of the above the femoral artery، تختار ال cutaneous femoral، thigh، intermediate thigh. Sartorius يا هن شي يغذي لي؟ يغذي لي عضلة sartorius، هيك cutaneous. Posterior division، saphenous nerve، هذا اللي يمشي.